السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عصام كابل معاكم. اليوم إن شاء الله حنبدأ في الجزء الثالث من مصوري البراري. الآن حنبدأ في موضوع اللي اسمه تقنيات تصوير الطبيعة المختلفة. ما حذكرها كلها، حذكر بعضها وححاول أتكلم عنه بسرعة. يعني أول شيء حنبدأ في حاجة اللي هي التكوينات. الآن يعني غالبا تصوير الطبيعة بيكون ملون، فتكوينات الملونة هذا أنت بتدعم فيها الفصل اللي أنت موجود فيه، يعني الصيف، الشتاء، الربيع، الخريف، لكل واحد طبع معين. بالذات لو أنت موجود في مكان بيبان بشكل واضح، مثلا أوراق الخريف بيبان من الأشجار مثلا بتطيح أوراقها بتنشف فصل الشتاء، بيكون الجو جميل في الربيع تفتح الزهور. فساعتها حاول انك تخلي هذه الالوان المميزه لهذا الفصل جزء من تصويرك وجزء من هذا التكوين. يعني حقل فتحت فيه الزهور تصوره مع جبال بحيث انه يبان الوان هذا الفصل او غيره، او انه مثلا تحصل اوراق شجر على الارض تصورها مع جذع للشجره. هذا كله من اساليب التصوير اللي بتبين التكوينات الملونه في هذا الوقت. طبعا في الساعات الذهبيه ما قبل شروق الشمس بنص ساعه، ما بعدها بنص ساعه، ساعه، برضو الغروب، ما قبل ما بعد. احيانا بتحصل الوان جميله ممكن كمان تضعها في هذا المنظور. بعدين برضو في حاجة اسمها تصوير الأحادي، وهو يعني اللي أنا متخصص فيه، إنك تصور بأبيض والأسود، وميزته إنه الألوان غير موجودة فما بتشتت المشاهد، فبتكون أنت مركز على الألوان، بتركز على المشهد، الكونتراست اللي هو التركيز ما بين الظل والنور والأشكال، فما بيكون للألوان تأثير، وهذا بيجعل الموضوع صعب شوية زيادة عن تصوير الملون اللي بتكون في عادة الأشكال جميعها جميلة. بعدين تصوير البانوراما، يعني حاول دائما تحط في بالك وروح أي مكان تصور بانوراما. كيف تصوير البانوراما؟ إنك تصور أكثر من مشهد وتدمجهم مع بعض في نفس في نفس الصورة. طبعا في بعض الكاميرات بتعمل لك ميزة البانوراما، لكن وطبعا البانوراما تحتاج لها ترايبود اذا كنت بتظبطها، وان كان ممكن تعملها بيدك ما هي مشكله انك تلتفت بجذعك كامل، لكن الافضل يكون في ترايبود على اساس تحصل على صور جيده بدون اهتزازات، بحيث انك تعمل فوكس على نفس المكان وما يتغير الفوكس على كامل المشهد. طبعا لما تصور باكثر من صوره وتجمعها على الكمبيوتر بتكون اكبر واوضح من اللي ممكن تكون على الكاميرا، لأن إمكانيات الكاميرا في المعالجة محدودة مهما كانت قوية. برضو في حاجة اللي هي تصوير لايت بينتينج، بحيث إنك ممكن يكون معك كشاف وتضيء جسم معين في الليل، في المساء مجرد منزل الليل. ممكن تستخدم كشاف ومثلا على شجرة معينة، على منزل، على شجرة، على صخور، بحيث انك كشاف قوي تلون فيه الجبل او المنطقة اللي حابب انك تصورها، تستخدم تعريض طويل. هذه برضو ميزة. او انك مثلا تكون معك الوان اضاءات ملونة تمشي حول جسم معين وتحاول انك ترسم شيء عليه بهذه الإضاءة. فهذا تكنيك موجود، ممكن تشوفوا له أمثلة كثيرة وتطبيقات عديدة. هذا برضه ممكن إنه يديك فرصة إنك تصور كمان في الليل. بعدين عندك تقنية ال HDR، الهاي دايناميك رينج، اللي مثلا بتشوف عنها أمثلة كثير، وهي عبارة عن إنك تصور أي مشهد بطريقة البراكتينج، يعني بتصوره في أعلى تفتيح أو وضوح، بعدين في منطقة تكون اندر اكسبوجر، يعني يكون تعريضها غامق، وبعدين تصورها في الوسط. طبعا ممكن تدمج اكثر من كده، ممكن صورتين فاتحة وصورتين غامقة، صورة معتدلة، وتدمجهم كلهم بحيث انه تطلع جميع التفاصيل اللي موجودة في الظل واللي موجودة في النور في نفس المشهد. فهذه كمان تقنية جميلة. وفي بعض الناس يحبوا انه يبينوها، وبعض الناس يحبوا لا، انهم يحاولوا انهم ما يبينوها بشكل كبير ويخلوها كأنها صورة ملتقطة بطريقة عادية، فهذا أمر راجع ليك. بعدين في حاجة يسموها الفوتو ستاكينج، اللي هو إنك تخلي الفوكس من أول المشهد إلى آخره. أنا لو صورت مثلا زهرة أو شيء في بداية، في الفور جراوند، في البداية،
حتحصل انه التركيز كله عليها الفوكس، يعني حتشوف الباك جراوند الخلفيه حتصلها ما هي واضحه. هذا يسموه الفوتو ستاكينج. انت ممكن طبعا هذا بدون فوتو ستاكينج. الفوتو ستاكينج انك تصور فوكس مثلا هذه الورده اللي هي في البدايه، في نص المشهد كمان تاخذ فوكس، وفي اخر المشهد تاخذ فوكس، ممكن 4 5 10 20 حسب المشهد، وتدمجهم كلهم مع بعض. في بعض الكاميرات الحديثه صار فيها هذه الميزه بحيث تبرمجها وهي تبدا تاخذ مناطق الفوكس المتعدده وتدمجهم فتحصل على صوره الشاربنس واضح من البدايه للنهايه. في كمان تقنيه السلويت، انك تصور والشمس في الخلفيه بحيث يكون المشهد الامامي للشجره او اي جسم لونه اسود ولكن حدوده واضحه. في عندك الماكرو. الماكرو ممتاز جدا لتصوير الورود وغيرها، لكن طبعا تحتاج عدسه ماكرو، هذا افضل شيء. ممكن بعض العدسات تعمل ده الموضوع، لكن عدسه الماكرو بتكون هي الافضل، وتحتاج ترايبود حقيقه على اساس تقدر تحصل على صوره جميله بدون اهتزازات، ومصدر اضاءه سواء كانت الشمس او فلاش على اساس برضه تقدر تحصل على زخم جميل للصوره. طبعا في التصوير الجوي، لو معك طياره درون تصور منظر من السماء للأرضية للتضاريس لكثبان رملية لأنهار لأشجار، بتكون صور جدا جميلة. فهذا هو الموضوع اللي تكلمنا عنه اليوم. هذه أمثلة في أشياء عديدة ممكن احنا يعني مثلا نتكلم عنها لو كنا بنتكلم بشكل واضح، لكن الآن أنا ما بتكلم غير بأشياء تعتبر إلى حد ما كومن. يعني مثلا ما تكلمنا عن استغلال الظروف الجوية، ما تكلمنا عن استخدام الفلاش في تصوير الطبيعة، ما تكلمنا على التصوير النجوم في الليل. فبنحاول نخلي الموضوع عن التجريد عن أشياء أخرى، بنحاول نخلي الموضوع سريع سريع على أساس إحنا لا نطول أكثر من كده في هذه المواضيع. وإن شاء الله ممكن يكون لأنه يعني هذا الكورس عادة بيكون طويل وبنعطي أو بوقت يعني مرتاح أكثر. فنشوفكم إن شاء الله في المقطع الجاي، وشكرا لكم.